الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم قلبنا، مرحبا بكم قناة لايف جيمر، حياكم الله في فيديو الألعاب القادمة في الشهر القادم بإذن الله. أولا معنا لعبة سوبر ميجا بيسبول 2 راح تنزل في 1/2 الشهر القادم بإذن الله. تلعبها multiplayer ولا single player أنت مخير. راح تنزل على كل المنصات اللي هي ال PC والاكس بوكس 1 بلاي ستيشن 4. وإليها لعبة ديوسي ليلم راح تنزل في 3 مايو بإذن الله، single player و multiplayer. راح تنزل على منصة ال PC، بلاي ستيشن 4، جوالات الاندرويد وال iOS، وعلى ايضا منصة اللي هو نينتندو سويتش. ما راح تنزل بصراحة مصر. ويليها الاستراتيجية راح تنزل 3 مايو على منصة البلاي ستيشن. I abide the presence of heathens, so there might be peace. And oaths were broken. ويليها لعبة سيتي براز راح تنزل في 4 مايو، لعبة action single player راح تنزل على منصة البلاي ستيشن والاكس بوكس وال PC. بعدها عندنا لعبة 303 سكوردن راح تنزل بإذن الله شهر ماي، غير محدد. لعبة single player راح تنزل على وإليها لعبة كانون أخيرا راح تنزل في 4 مايو، لعبة single player و multiplayer راح تنزل إصدار النهائي لها هذا الشهر بإذن الله. راح تكون على منصة الكمبيوتر بلاي ستيشن 4. وأيضا بنفس اليوم راح ينزل تحديث لعبة ديستني وارميند، راح تنزل على جميع منصات اللي هو البلاي ستيشن والاكس بوكس والكمبيوتر، راح تنزل بإذن الله 8. بتكون أيضا ملتي. They sought to create peace for all humanity, which is ironic because they also built Rasputin, the single most powerful weapon in the solar system. Either way, it's all been entombed on Mars since the collapse. وأيضا بنفس اليوم راح تنزل لعبة ميدل ايرث شادو فور ديسوليوشن اوف موردر، راح تنزل 8 مايو single player على منصة الكمبيوتر بلاي ستيشن 4 والاكس. We failed to defeat the Dark Lord. I sent you to Mordor for the Nazgul. ويليها لعبة ستابيريا راح تنزل 9 مايو single player على منصة ال PC بلاي ستيشن 4. ثم عندنا لعبة وولد ويست أونلاين راح تنزل في 10 مايو، لعبة multiplayer راح تكون online action، راح تنزل على منصة الكمبيوتر. لا تنسونا من like. وال subscribe، وإذا عجبكم المقطع اكتبوها في ال comment، وأيضا اكتبوا في ال comment وش الألعاب المرتقبة أو اللي أنتم حابين تلعبونها.